شوفوا من مرناق قلنا خلينا نحيو شوية عنب. الحقيقة العنب في تونس ما تعرف، في مرناق العنب موجود. شوفوا ال qualité، باش نوريكم ال qualité. حلو عسل يا حاج. شدك يا معروفة حاج. مرناق في ال qualité نتاعها راهي شوف. تنافس اوروبا. شو راب ولا اكتبوا لي ايش قولكم في تاع مرناق؟ يجاوب بحذانا يا حاج، قولك يا حاج. هذا 24 carats. يا ولدي شوفوا ذهب ولا لا، اكتبوا لي جمهور. فوق 24. اخذ هاي، يجي شوف. 24 carats هذا. شوف. لاين ونفس فرانسيس. شوفوا حدكم بربي العنب، اكتبوا لي عاد، اكتبوا لي جمهور. مش حوت اليوم، مش حوت اليوم، عنب. ايش قولكم في العنب يا حاج؟ راهو حتى التسعينيات كانت مرناق تمول في اوروبا في العنب. اوه شي يعمل كيف يا حاج. ومازال توا راهو. هاي اوه. qualité، goût، couleur. شي يعمل كيف، شي يعمل كيف يا يعمل حاج. كيف. شوفك العنب، شوف الذهب يا حاج، شدك يا حاج، شد يا حاج. العنب في مرناق ما يتباعش قال لك. ذوق 24. يتنحى راس مالها مقص ولا نحدد. هذا مرناق ذوق 24. اوه شي يعمل كيف يا حاج، شي يعمل كيف. اوه شوف هذه يا حاج، صلي على النبي، صلي على النبي. ذهب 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 ذهب. دوخ ما فهمت. من المنتج الى المستهلك. شوفوا مصلي على النبي. شوف هو باش نبدا باش نحيا حاجة، يعني باش نحيا، لأن تعرف تنحيا سهلة هذا يا حاج، تمس وتسمع حسه. Oui ما شاء الله. صلي على النبي، صلي على النبي. شوفوا محلاه العنب عسل هذا، من غير قلوب، راه من غير قلوب عسل. تسمعوا بعسل مرناق ولا يسمعوا جمهوري ولا لا؟ يعرفوا ها. تجاوزت شهرتها. صلي على النبي حاج، شي يعمل كيف. شيء. شو يا حاج؟ اي. شوف مصلي على النبي على العنب. شوف. شوف. بلا فلوس العنب، كيلو بدينار، احنا بدينار يزي نبيعه بدينار، نبيعه بدينار، نبيعه. شو محلاه، شو محلاه العنب، شو بدينار، بدينار الكيلو نبيعه، احنا نبيعه هم بالوجوه الحقيقة، ما نعطيوش للي هات ايه. هاي اوه بابا بابا، شو محلاه، شو محلاه، شو محلاه، شو محلاه، اغز شو محلاه. قربولي قاعدين نشوفوا ولا الجمهور شوفوا، شوف الذهب، شوف الذهب، شوف صلي على النبي. يجي وريهم، يجي وريهم، يجي يجي يا علي، يا علي يجي وريهم شو محلاه، شو محلاه. يجي. هذا نتاعنا. باهي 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 تاعنا. شدك شو محلاه، شو محلاه العنب. جاي دينار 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 نبيعو. شدك يا حاج. حط لنا ولا. شدك يا حاج، يجي يجي يا حاج، يجي يجي يا حاج. دينار نبيعو، دينار نبيعو. يعني نقطة ضعفي العنب، يعني نقطة ضعفي العنب. سم. واني جيت في مرناق، يعني العنب ما عادش خارج من مرناق. شدك يا حاج، شد المقص يا حاج. شد يدك. اوه شو يا حاج، شو. سمي نحب المقص خير. باهي المقص. حتى نروح لك. نحي حاجة إيه. نشوفوا العنب كيلو بدينار بلاش، هاي بلاش. عمل حضن. اللي ينحي يروح به، قد ما تنحي تروح به. هذا اعطانا لوك يستر. باهي باهي، هو دي يا حاج. انا ودي يعرف. الصف. هو دي يا حاج، صحيت صحيت، هذه طيبة حاج. شدك يا حاج. لا شد انت. الكيلو بلاش. الاصفر يا حاج، ديما الاصفر الذهب، الذهب يا حاج، الذهب يا حاج. شو مصلي على النبي، شو مصلي على النبي على خيرات تونس. الكيلو بلاش فلوس. هاي تاخذوا حوت تعطيونا عنب. نحب الحوت والعنب بالزيز مع بعض. الاصفر يا حاج. الله يرحم البارد. شو شو. ان شاء الله فرحتك انت. شو شو محلاه. اما على شرط. كان نوريكم مولا العنب تو الشركة الكل تجي تجري تاخذ بلاش. ايش قولكم يا جمهور؟ هاي جاي جاي هاي جاي هاي وريهم. هاي ايش قولكم العنب؟ ايش قولكم يا جمهور؟ هاي تفضلوا، هاي تفضلوا، هاي. ما شاء الله. هاي يا حاج. ما شاء الله. قولكم في العنب، اكتبوا لي عاد، اكتبوا لي عنب مرناق، اكتبوا لي. هاي جيش ايش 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 نوريكم العنب ايش. هاو العنب، هاو العنب الجمهور. بلاش فلوس، بلاش في مرناق، بلاش بلاش فلوس، بلاش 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 فلوس. وريهم، وريهم العنقود، وريهم، وريهم علي، وريهم، وريهم علي، وريهم يا علي. هاي يا وجدك، هاي خلينا نوريهم احنا. نوريهم شوية صنادق شوية. هاو كم راجل مراجل، خلينا نوريهم، نوريكم العنب نتاع مرناق، تاخذوا فكرة على العنب. برشا ناس ما يعرفوش العنب في مرناق، كل عنب هوني موجودة. شوفوا، تاخذوا طلة، تعملوا طلة برا، شوفوا ال qualité، شوفوا ال qualité. شوف، صلي على النبي، صلي على النبي على العنب، صلي على النبي. شوف يا ودي، تاخذ هذا الجاجو بلا فلوس، بلاش فلوس الجاجو، بلاش بلاش يا ودي. شوف خيرات تونس، تاع تونس يا ودي، خيراتنا هذا من المنتج للمستهلك، كيما صار لنا عملناه في القنارية. تذكروا القنارية كيف كيف تحبوا نقضيو عليها كيما صار لنا في القنارية. اوه، صلي على النبي. نعطيكم الكيلو بصراحة ولا لو حالينا تو يتغشوا علينا الفلاحة، مش الفلاحة يتغشوا علينا نبيعوا. نعطيكم السوم قداش يشريوه. صلي على النبي. شوف شوف العنب قد فيه الجاجو من كيلو. شوف، صلي على النبي. باي باي جمهور، باي باي. كي نعطيكم السوم تو يتغشوا علينا اللي يبيعوا. لوح علينا، لوح الجمهور هيك ولا لوح؟ خليك هيك احسن. نعطيكم السوم قداش يشريوه. صلي على النبي، صلي يا ولدي. يعني نعشق العنب، نعشق العنب الاصفر، الاصفر كيما ذا ذهب ذهب. شو محلاه، شو محلاه، شو محلاه. شوف شوف العنب، شوف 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 محلاه. ايش قولكم؟ هم؟ نعطيكم السوم قداش. لوح تو يتغشوا علينا. في القنارية صارت لنا مشكلة مع العباد وتصير لنا مشكلة أخرى. هاي باي باي جمهور.